اسم المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين وعلى حكايات العصور قصص الخوالي والسنين تهفو الحنايا والشعور شوقا تتوق بكل حين ويداعب القلب الوقور طيف الأمان والحنين للعلم قد جمع البحور إذ جاء بالوحي الأمين فيه الكمال بلا غرور وبمعجزات لا تلين وبمعجزات لا تلين نتلوه طوعا في سرور كنز من الدر الثمين فيه شفاء للصدور يقوى به العهد المتين نتلوه طوعا في سرور كنز من الدر الثمين فيه شفاء للصدور يقوى به العهد المتين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين الصور أحب الوفي الأمين الأغر فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي الأمين الأغر فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر مقامه
هم فوق رأس الجبال وفوق الرواب وعند القمر، ويا من تحب غياب الوفاء رأيتك تهوى غياب البصر. كم قائل قد أضعت حياتي وفيا لأجل هناء البشر، أقول له أفلح الأوفياء وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا وسحقا لذاك الذي قد غدر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. مقامهم فوق رأس الجبال وفوق الرواب وعند القمر، ويا من تحب غياب الوفاء رأيتك تهوى غياب البصر. كم قائل قد أضعت حياتي وفيا لأجل هناء البشر، أقول له أفلح الأوفياء وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا وسحقا لذاك الذي قد غدر. قناة أبشر أيها التائب تقدم. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طابت
المدى ونبصر دين السلام انتشر إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر طريق الدعاة جارت بالخطى ومن سار بالصدق فيها انتصر إلى الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر.